الحق يا ابي، الحق الحق على السريع. هش يا جحش، هش يا غزال، شو باك؟ شو صاير معك؟ الحق الحق، ربيع دعس 20 زلمة بالسيارة. بالسيارة تبعنا دعس 20 زلمة؟ هلا انت سالت على السيارة وما سالت على 20 زلمة اللي اندعسوا؟ لكن المهم هلا شلون شو صار؟ المهم كان ربيع داعس على الاستراد مأسرع، الا فجأة بتطلع سيارة بوشه، وين بده يروح؟ راح يمين رجع شمال، ما في غير ختيار واقف هون على اليمين، وكان في عالم هيك كتار، كان في يا عرس يا عزا، ما عاد اتذكر مزبوط. لك هلا عرس ولا عزا؟ المهم شو صار؟ المهم وين كنا؟ كنا بالعزا. الباقي بعمرك ليش مين مات؟ ابو ام الهضامة شعلف فلافل. لك تعال تعال، ما راح اضربك ما راح اضربك، بس فهمني شو صار. المهم معلم كان في هذا الختيار وفي هدول العالم، انت برايك ربيع مين يدعس؟ خيو يدعس الختيار احسن ما يدعس 20 زلمة، وهذا كان راي ربيع، راح ليدعسوا للختيار بس هو راح فات بهدول العالم. ايوه يعني ربيع بده يضل يلحقوا للختيار، اذا بده يروح على الصين بده يدعسوا. بالضبط بالضبط، ولا بالاعدادات. يلا السلام عليكم. ربيع لك انت وينك خارب الدنيا؟ وينك انت؟ اني دنيا اللي خربها؟ مو انت الصبح قلت لي روح نادي لبيت عمك كلهم معزومين لعنا اليوم؟ ايه والله مزبوط. لك وين السيارة؟ سيارة؟ اجى اخوك الصبح اخذها. اخي ما بيقربك اخي مو؟ بلا بيقربني، بكون عمو لحمودي. لكن انت مين عم تقول لي داس 20 زلمة؟ مين داس 20 زلمة؟ لك عم بمزح معك، هاي نكتة قريتها انا من زمان. عم تمزح معه؟ كنت اتركه يمسح لحاله. عم بمزح والله لا يمسح بكرامتك الارض. هلا عم تمزح معي؟ لك تعالوا نزلوني. لك ربيع. ايه حمودي قول لي شو؟ شو في؟ ما في شيء والله، بس حاطين عشاء وقلنا مو حلوة القعدة من دونك والله، الا تجدمد ايدك. لك تعال فكني. ايه بدي فكك. استغفر الله العظيم، استغفر ربي دخيلك تكسر ايدي واجري. لك انت مين فكك؟ مين فكني؟ مفك البراغي. فك البراغي؟ ايه لعن ابو ام الهضا. شلف فلافل. لا لهون هيك كلب ما لحقته، راح هرب. يا ليلي يا عيني. انت فكيته؟ لمين انا فكيته؟ لك اخوك حمودي انت فكيته؟ مين حمودي؟ ايه يلي عن. طول بالك طول بالك، خلص انا بقول لك مين فكه، بس وعدني انه ما بتضربني. ما رح اضربك، قول لي مين فكه. ولا بتقول اني انا اللي قلت لك؟ لك ما رح اقول انك انت اللي قلت لي، بس قول لي مين فكه. هيك على شواربك وحلف على المصحف الشريف انه انت ما نزلت على بيت ابو ابراهيم وسرقت الذهبات. انو الذهبات؟ الذهبات شات باب الحارة. لك انا شو دخل اهلي بذهبات شات باب الحارة؟ مين اللي فك حمودي؟ ما بعرف، انا لو بعرف مين اللي فكه كنت قلت لك. ما بتعرف؟ لك ساعة عم تاخذني وتجيبني وتحلفني واخر شيء بتطلع ما بتعرف مين اللي فك حمودي؟ بخاف اقول لك اني انا اللي فكيته تقوم تضربني. لا ما راح اضربك، بالعكس انا بفتخر فيك انك انت حنون على اخوك. بالله بربك جد لك ساعة عم تعيط وتقاتل، اخر شيء بتقول لي منيح طلعت حنون على اخوك؟ لو ضربني اهون. اخوت عم بمزح عم بمزح، خلص اضرب لا اضرب. ليه ما صورتني معك؟ لخالو انت اليوم اجرك مضروبة. بابا بدي وحدي. بجر وحدي بتصور؟ ايه. بشو حرقتها هيك لاجرك؟ جثمان. بالقشطمان؟ ايه. كنت عم تشبب مو؟ لا ما بتبب. ما بتبب؟ خلص بكره بصور انا وياك. لا لا بنصور. خلص قوم انا نصور النهارده قصة.